لوك الليلة مستهويني مني يوم حفلة الأوسكار 2020. فضل كده منعنش في دماغي بس نفسي انه انا اقعد قدام الكاميرا واصوره. هو للمغنية جانيل موني. هي دي عموما الدريس، طريقة الدريس بتاعتها، الميك اب فيري سيمبل لكن كمان في نفس الوقت فظيع يعني. شوفوا اللوك، شوفوا جمال اللوك. جانيل موني اسمها. الفستان ذاته كان فظيع يعني، كان كله يعني مرصع كده والماس ولا شنو ما عارفه، كريستالز يعني، حاجه كده سوفيستيكيتد بطريقه عجيبه يعني. حتى واللوك ذاته كان مناسب جدا للطريقه اللي هي لابسه بيها. فده اللوك اللي عايزه اعمله لكم. هو very simple. يلا نبدا اللوك. هشيل الفاشة واكس دي. طيب اول حاجة هبدأ بيها هو ال LA Pro Prime High Definition Primer. والليلة بمناسبة اللوك انه very sophisticated و red carpet وكده حاجات كده كلاس وكريستالز وإضاءة رهيبة وكده. عايزة اعمل ويلكمينج لمنتجين دي حاجة ميك اب اخدتهم جديد ومبسوط شديد انه هستخدمهم الليلة، وهو مناسب طبعا للوك بتاع الليلة. اللي هو اخدتها فاونديشن هدى بيوتي. الدرجة بتاعتي اسمها جينجر بريد. على العموم الحاجات الجديدة اللي اخدتها هدية كلها هكونش عاملاها لكم كده مع بعض، بس ما قدرت انتظر يعني لغاية لما اعمل الفيديو اضمنهم حتى انا استخدمهم. يعني في اللوك بتاع الليلة كان لازم استخدم الفاونديشن ده. كلهم هشملهم لكم في الفيديو بتاع المشتريات. والشهر اصلا خلاص انتهى طبعا فبراير، فهيكون مشتريات يناير وفبراير مع بعض. دي الدرجة بتاعتي. هستعمل الفرشة دي من مجموعة جيسب بتاعت البنفسجية فلات، بتاعت فاونديشن او اي حاجة فلات يعني. بنفس البيوتي بلندر بتاعت ايكو تولز. في سميل، في ريحة الفاونديشن، لكن يعني ما حاجة مزعجة، حاجة شفت الريحة بتاع الحاجة. في ريحة كده سبيشال كده في السوق الحر، في حتة ناس ديور عرفتوا، بس دي ريحته بجد. هستعمل دلوقتي الكونسيلر ال NYX بتاعي اللي هو درجتي جولدن. هعمل البودرة الحرة من جيوني. هستعمل البرش دي من المجموعة دي، برش بتاعت باودر كبيرة كده من المجموعة بتاعت جيسب البنفسجي. يعني احساس انه اصلا الفاونديشن نشف في مكانه يعني. هنا عندها صورة شوية قريبة، شايفين الاي شادو ما ظاهر شديد، لكن هو زي لونين وهايلايت خفيف. اوكي نستخدم دي ذا سهارة باي جوفيوس. طيب معلش هي حالتها صعبة شديد. هستخدم ده وهستخدم ده،
يعني هعمل ده في الاول في الترانزيشن كلر، بعدين هعمل ده، وبعد ذاك اللون بتاع الجفن هستخدم ده. هستخدم الفرشة دي برضو من جيسب، عاملة كده، هوزع بيها هي اللون في الكريس، اللون على اورنجي شوية. هاخد برش صغيرة شوية على اساس انه احدد بيها اللون في الكريس، برضو من جيسب، من الطقم البنفسجي، صغيرة شوية، اصغر شوية، شكلها كده. في الصورة دي شوية واضح، بيمين لكم كأنه الجفن المتحرك معمول زي كأنه كت كريس، لكن بسيط يعني، ايوه بسيط شديد، شايفين؟ بسيط بسيط خالص. فهجيب اللاف ستيج من ايسنس دي من جيسب، من الست البينك، درجتها 230. طيب هستعمل دي من فوريفر 52، الالوان عامله كده، كان عملت لكم بيها قبل كده لوكات، لسه هرجع عليها ان شاء الله. فيها لون ده بيج. هستخدم البرش دي رقم 223 من جيسب. هاخد دي اللي هي 226 من جيسب، اللي هي اسمها السمجر. فهشيل اللون دي من السحارة 2 باي جوفيا، سوبر لاست بتاع ايسنس. كحول من سمايلينج. هعمل اول حاجة قلم الحواجب من NYX، هستخدم الاسبول بتاعته اناستازيا بتاعي اللي هو ديب بروميد دارك براون من جيسب، رقمها 312، رفيعة جدا. هي حواجبها باينة في الصورة شعرة هحط لكم لقطة منها هنا، باينة كده يعني، بس كلها كأنها يعني هو شعر حواجبها بس مثبت لفوق. القلم ده الليكويد ايلاينر اللي اسمه ألمناسكا، اللي كان استلمته من إبسي. من حاجة اسمها كيس بيوتي، لونه أحمر لذيذ كده، بس مش عارفة ده رقمه 02، لكن بجد أخدته من وين وسعره كم. الشكل المميز في اللوك بتاعه كله مربوط بجليتر ايلاينر، لونه فضي بتاعي دي، من اسمه هيفي ميتال لاينر من كيس بيوتي.
عندها برضو حاجة بسيطة بسيطة كده معمولة تحت عينها، نفس الايلاينر. هعمل سوبر ستاي من ميبلين، درجتي دي 20، اسمها بايونير. 20 اسمها بايونير. برضو حاجة أخدتها الليلة حابة استعملها معاكم في اللوك من هدى بيوتي، اللي هو تانتور. التانتور اللي هو كونتور اند برونزر كريم. كويس. الحاجة اللي أنا درجتي ميديوم. اخد دي من جيسب البنفسجية. تمام، هي شكلها كده وكده، فهاخد منها دايركت اعمل بيها الكل. هايلايتنج، هعمل الهايلايت بتاع الفوريفر 52 اللي هو اسمه سانكيست إليمينيتر. هاخد الفرشة من جيسب اللي هي 110. هعمل اخر حاجة الاي سيتنج سبراي. طيب طبعا كالعادة اللوك كده انتهى، لكن بالنسبة لي انا ما انتهى. هامشي تو اكسسورايز ماي سيلف واجيكم راجعة. وازيكم؟ ورايكم شنو؟ كده جيتكم بعد ما عملت كل الاكسسوارز عشان ابين غير الميك اب طبعا، عشان ابين زي جانيل موني. فانا بس الى حد ما لقيت البيس دي، ولا هي حتى هنا معمول كده بطريقه حلوه شديد عندها. فانا عملت الفابريك دي، اخدتها هنا من محل اسمه جوان فابريك، وعملت شكل التسريحة اللي هي معمول لها تقريبا. يعني طبعا دي كلها حاجات تقريبا، يعني انا ما عاملة حاجة عشان اكون بشبهها، لكن فكرة اللوك بتاعها. ودي الميك اب هو very simple، لكن في نفس الوقت الفكرة بتاعت الايلاينر لونه فضي، والتنت خفيفة القاعدة هنا. اللوك بجد luxury full of luxury. دي هي كل التفاصيل اللي انا عملتها. والاكسسوارز ده اصلا عندي من زمان، ده هندي كده، هو ما عنده علاقة بالموضوع، لكن بس عشان طويل وجاي بيشبه اللوك. اتمنى يكون اللوك عجبكم بكل تفاصيله. اذا عجبكم اللوك يا ريت تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب وتعملوا شير كتير لصحباتكم، على اساس انه يتابعوني في الافكار بتاعتي اللي قاعد اعملها لو هتعجبهم. اتمنى اشوفكم في فيديو تاني. باي.